شحال وانا خبرك. هذا تخفيف وهذا يا اخي صل على النبي، هذا تخفيف، هذا تعديل، وهذا تخفيف. جل الكرسي بعد السماعة، لازم تسمعني. لكن انا نخش نحرق. بس يا جني. طيب كنت بس يا بس ما انا شغال صدقك، صل على النبي. ما لا ما خصك وين؟ ما انا انا امر على بين بيت مو باب بعد السماعة. بغوني منه. دحين سمع الكل. هلا انا طينت يا ولد. خلاص خلاص يلا خلاص اي حاجة. يلا ليش؟ خلاص اسكت بريد منك، انا عم دبع 20 ليل. ها وانت شغل يوم لجي ها وانت شغل يوم لحاجة ها هيا هيا ما اللسان. لا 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 قفل. او عايز نقص العيون. يا ولد اوجع. يا ولد. ما علم امس لا. ايوه يا ولد انا هني المحل دحوس وجهي الله يرحم امه دحوس وجهي. اي نبيها. امس انخرطت السبعة الف اتصلت. دحوس خلق اهلي عن بلدك. يا عم مرعب يا عم عارف. والله دخل على المزرعة. انا كنت